وتيقني مشاهد العزيز، فلا كنتي كتبارطاجي هذا المحتوى اللي غنعلمك اليوم ديال الاي اي في بلي، فكون على يقين انك غادي تحقق الشروط بواحد السرعه وغادي تحقق ارباح اللي هي محترمه من تطبيق بلي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اخوان، في واحد الفيديو جديد على قناه فقه الذكاء الاصطناعي. وكما الطلب ديالكم عاوتاني اخوان، جبت لكم واحد المحتوى ديال الاي اي اللي غادي تقادو بصفه مجانيه خطوه بخطوه بالطريقه اللي سهله، وان شاء الله غادي يجيب لك بزاف ديال المشاهدات على بلي، خصوصا اخوان ان المنافسه ما كايناش على هذا النيش نهائيا. ودابا غنوريك شنو قدرت نقاد انا شخصيا باستخدام الذكاء الاصطناعي، وبهذه الطريقه اللي غنبارطاجي معاك اقل من 2 دقائق. ودابا مالك الا تمشي لبانتيريست وتقلب على اي تصويره جذابه ديال الطبيعه، سواء كانت عندك في التليفون جيبها من اي موقع، المهم تكون صويره اللي زوينه بزاف وكتاثيري بنادم وتكون طبيعيه. فمثلا نختار انا هاد التصويره وغندير لها داونلود ايماج، راه طريقه سهله من بانتيريست. غنديروا لها داونلود وغنمشيو للموقع ديال جوجل فلو. طلع لك الواجهه اول مره هكا، نقادو السيتينغ الخاص بنا. اولا غنمشيو لهاد الايقونه، نضغطوا على فيديو ونضغطوا على انتيغرين، نختاروا المقاس تاع 16 اومي فلاش و10 سكوند، ونديروا ديك الساعه اخوان سيف. هادو هما الاعدادات اللي كنخدم بهم. بعد اخوان غنابلوديو التصويره ديالنا، نضغطوا على داك الزائد. بعد اخوان غنضغطوا على ابلود ميديا مباشره اخوان غيعطينا التصاور اللي عندنا. غادي نختاروا التصويره اللي اختارينا من بانتيريست. بعد ما تابلودي التصويره اللي اختاريتي من بانتيريست طلع لك الواجهه بحال هكا، نضغطوا على 3 شيرات ونضغطوا على انيمي. بعد اخوان غنمشيو للبرومبت اللي غنخلي لكم في الديسكريبشن. كما شفتوا اخوان هذا هو البرومبت، غنخلي لكم في الوصف. غتلقى اللينك ديال الدوكيومون راه فيه البرومبت كامل. ما عليك الا تاخذ البرومبت الاول، غنديروا ليه كوبي كامل باش نمشيو لجوجل فلو باش نكملوا الخطوات. فكوبي البرومبت الاول فقط، كوبي برومبت 1 وغنرجعوا لجوجل فلو وغنديروه هنا في الداشبورد كما كيبان لكم. دير كولي وضغط على هذا السهم الابيض ومباشره اخوان غيجيني لنا جوجل فلو الفيديو الاول. غنتسنى حتى يجينيري باش ان شاء الله نكمل معكم. وكما شفتوا اخوان هذه هي الريزولت الاولى 10 سكوند اخوان. هذا هو الفيديو اللي خرج لينا. ثاني حاجه اخوان خاصنا نكبروا الفيديو اللي تكون فيه ان شاء الله 20 سكوند. فما غض عليك الا تضغط على الفيديو وغتمشي لاخر سينز، غتضغط على واحد التصويره غتبان لك هنا وغتضغط عليها مباشره اخوان غيكري لنا واحد التصويره اللي غادي نجينيريو بها الفيديو الثاني باش يكون داكشي متناسق ويكونوا 2 فيديوهات متناسقين. غنضغطوا على 3 شيرات وغنضغطوا على انيميت وغنرجعوا للبرومبت اللي خليت لكم. بعد ما نقادوا السيتينغ اولا غنضغطوا على فيديو وغنضغط على فارم، يعني غتخليها فارم. من بعد يا اخوان غنرجعوا للبرومبت اللي غنخلي لكم وغنكوبيو البرومبت 2. ديك البرومبت الوسطانيه راه ما غاديش نحتاجوها تقريبا، المهم راه يخرج لنا نفس الفيديو واخا ما نحتاجوهاش، فقط غادي نزيد عليكم واحد الخاصيه لكن غير ضروريه. فغنرجعوا يا اخوان جوجل فلو، يعني نساو داكشي وغتكوليو البرومبت هنا وغديروا داك السهم مباشره اخوان غيجيني لنا جوجل فلو الفيديو الثاني. وكما شفتوا اخوان معايا دابا راه جيني لنا 2 فيديوهات، يعني كملوا الخطوات. طريقه التنزيل راه تضغط على داونلود هنا، ما غاديش تلقى انت 1080. فلا بغيتي تحصل على 1080 غادي نخلي لك في الوصف فيديو كيشرح طريقه الحصول على جيميني بلس، غادي تخليك تبقى تيليشارجي فيديوهات من جوجل فلو ب 1080 في الدقه. ودابا يا اخوان نمشيو لاخر خطوه، تمشي لاي برنامج ديال المونتاج. انا مثلا كنستعمل كاب كات، وفقط غادي تجمع 2 لقطات بطريقه سهله. راه اي واحد غادي يعرف كيفاش يجمع 2 لقطات او 2 فيديوهات في فيديو باش يخرج لك فيديو واحد متناسق. وهذه الطريقه الكامله. كنتمنى الا عجبكم هذا النيش ديروا لايك والاشتراك في القناه. وكما كتشوفوا اخوان هذا هو المحتوى اللي قلت لكم تاع الاي اي اللي غادي تستعملوه وغادي تنشروه على تطبيق بيلي، وان شاء الله غادي يجيب لكم بزاف ديال المشاهدات. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ولا بغيتو نبقاو مستمرين في سلسله النيتشات تاع الاي اي اللي كيجيبوا بزاف ديال المشاهدات في وقتهم، يعني غتنشر في هذا الوقت غادي يجيب لك مشاهدات ماشي حتى يموت. عاد نجي كنبارطاجي معاك النيت، كنبارطاجي معاك النيت في وقته. فكنتمنى انك دير لايك وتدعمنا بواحد الاشتراك في القناه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. مع السلامه. ونسيتو واحد القضيه اخوان، فعل الجرس باش الا وصلك الفيديو تستعمل النيت في وقته، ماشي حتى 2 سيمانه ولا 3 ايام ولا 4 ايام. تستعمل النيت وتستغل الموجه ديال النيت في الوقيته ديالو. حيتاش بزاف اخوان كيستعمل النيت حتى كدوز واحد 3 سيمانات 4 سيمانات ولا شهر عاود كيقول لك لا النيت عيان وانت كذاب. ولكن الحقيقه اخوان هو ان النيت عنده واحد المده معينه وكيموت ليه الحوت، خاص ضروري تستغلوا في الموجه ديالو. وهذا فقط توضيح اخوان، وكنتمنى لكم التيسير ومع السلامه.